مرحبا بك. إذا أعجبك المقطع لا تنسى الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس لكي يصلك منا كل جديد. اهلا ومرحبا بكم اعزائي المشاهدين. الجواب على السؤال تاعكم، علاش ما دخلتش منحه البطالة اللي عندهم الرقم تاعهم CCP يخلص ب4 و5 و6؟ نقول لكم ما تخافوش، ما تقلقوش. يوم الجمعة كان عطله، ما خدموش من الجمعة السبت. eh ben اليوم على 2 تاع الصباح باذن الله تدخل لكم ال compte تاعكم، تدخل لكم ال CCP. وحتى اللي ما دخلت لهمش ال CCP شيء عادي، كاين اللي ما تدخلهمش يروحوا للبوسطه باذن الله غدوه ان شاء الله، غدا ان شاء الله يلقاوها في حساباتهم البريديه. ما ديروا حتى حاجة في بالكم. على بالي بلي الغاشي كامل راه مقلق وراه يسقسي فيا est-ce que نحاونا، est-ce que نحاونا، وعلاه ما بعثولناش، parce que بزاف اللي ما فين يخلصوا في 27 وقعدوا يخلصوا في 27، كي راحوا la poste ما لقاوش المبلغ تاعهم، قبضتهم الخلعه. الله يكون في العون. انا متاكدة من كلامي، غدوه ان شاء الله باذن الله تلقاوها على 2 تاع الصباح في حساباتكم البريديه، وروحوا للبوسطه تجبدوها وتصرفوها بالصحة ولهنا، ما تقلقوش. نعاودها ونقولها، ما تنساوش الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديد. بغيت برك نطمن المواطنين المستفيدين من منحه البطالة، وسلام. مرحبا بك. إذا أعجبك المقطع لا تنسى الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس لكي يصلك منا كل جديد.